وبركاته. معكم عمر فاتح فين النهارده؟ بس قبل ما اقول ايه الفيديو، اسف ان انا الفيديوهات بقالي شهور كتيرة او سنين، مش عارف اصلا قد ايه انا قعدت انا متأسف جدا على الفيديو. تاني حاجة مش هنعمل انبوكسنج، بس اوريكم. والحاجة هي انا جبت عصافير، فهما هنا هوريهم لكم دلوقتي. فهم دولت العصافير، واحد ازرق واحد اخضر، جايبين لهم اكله تقول لي ناس ياكلوا بطين بيض حاجه كده. هم صغيرين ومش شكلهم اللي هم بيخافوا. تقول لي ناس العاب، حطينا العاب بيخافوا منها، وبتقول لي ناس يطلعوا كنا نطلعهم مش بيطلعوا. بص ده طلع هنا كده رايح معانا، والبيت مش بيخشوا البيت. فدي حاجة غريبة، هما بس يقفوا هنا ياكلوا ويشربوا بس، ويقفوا على الخشبة طول اليوم لحد بقية الليل يعملوا أصوات. فمش عارف حاجة غريبة لا واليوم وكل يوم بيعملوا أكل جديد. مش عارف، في حاجات كتيرة احنا اتعلمنا عليهم، بس مش هعرف او يمكن اعرف. وقع. فهم دولت عصافير حلوين ولا لا؟ استنى. البيت عمرهم ما دخلوه هما باتوا فيه، هما بس بيقوا على الخشبة، ولما نشيل الخشبة بيستنوها لما تتحرك يقفوا كده ويمشوا ونشوف. فأتمنى ان انتوا تقولوا لي اعمل لهم ايه بسيتهم كده، ماك اخرجهم بيخافوا اللي هما يخرجوا. ادخل ايدي عشان اخرجهم بيطيروا، يقعدوا يطيروا مش بيقفوا على صبعي. بس في حاجة غريبة وأقول لكم هو الصقر لما يكبر كده بيحميها. ده الصقر ودي الأنثى، ده لازم ياكل، وده مش بيتكلم، والتانية بتتكلم بتصوصو تقول زي ما انت كنت لسه معانا. بالطريقة دي ونسمع لهم ايه. ده كان فيديو النهارده، ما تنسوش تحطوا لايك وسبسكرايب وشير، وسلام.